السلام، كي دايرين مع الصحة؟ لاباس عليكم؟ الا عجبكم المحتوى ما تنساونيش بلي لايك وبارطاجي الفيديو مع احبابك وصحابك، وتابوناو معنا باش يوصلكم كاع الجديد ديالنا. السلام، كي دايرين مع الصحة؟ لاباس عليكم؟ اليوم وصفتنا ديال البرد، الناس اللي كيطروحوا في هذا الجو دابا وكيطروحوا تيوليو الكحبه ديالهم كيكونوا مريض عي واحد كيجمع الدار كامله كلها كتروح وتيوليو كلهم فيهم الزكام. هنايا هاد الوصفه عطاتها لي اختي من بولمان، عندهم الثلج، كيكون عندهم محيت تيداويو غير بالاعشاب، تما كيداويو بالاعشاب، وواحد تيكون الثلج والبرد هما هادشي معروف عندهم. وحتى الاعشاب عندهم في ديك البلاد ما شاء الله عليها، راه ديك البلاد غزاله الاعشاب ديال السميات، الحبه السوداء او السانوش. وحتى هذا الغليظه هي كتسمى الحبه السوداء او السانوش، هاد الغليظه او لا هاد الرقيقه. انت هنا الرقيقه موجوده بزاف، ديريها هادي راه جوج دراهم كدير تبراي بجوج دراهم تبراي ما شاء الله. هنايا وخاص يكون عندكم فاصمه ولا شي زيف هكذا، او لا حياتي ولا زيف بحال هكذا، يكون بحال هكا رقيق هكا اللي يخرج النفس، او لا بحال هكا، او لا فاصمه تنيوها على جوج. هنايا عنقلي هادي درتها، هنايا الحبه السوداء كنرميوها. هنايا انا كنحط الحبه السوداء وشعلت عليها وكنقليها بحال هكا، كنبقى غادا كنقلي فيها بحال هكا بحال اللي كتسقلا، هي كتسخن باش تسخن ماشي تحرق، ما تحرقش، ما خصهاش تحرق، خصها غير هنا الاخت ديالي فاش عطات لي هاد الوصفه وحق الله عرفتي درتها، راه غزاله، يستعملوها. راه شي الناس ديال بولمان كلهم كيصاوبوا هاد الوصفه معروفه عندهم، كيصاوبوها باش تحيد البرد ما كيبقاش، وتا الحساسيه، الناس الحساسيه كتحيدها، وكتحيد ديك الشحه اللي كتكون في القرجوطه حتى هي. عرفتي عليه التحراك خاصو باش يشد السخونيه وما يتحركش. هنايا ها هو سخن من قبيله وانا كنحرك فيه، سخن ها هو، سمعي الصوت ديالو. دابا الا درنا ليه هكا راه عادي، الا درنا ليه بحال هكا راه عادي. ها نتوما شتي، ها هنايا هكا دابا راه سخن مزيان. دابا نطفيو عليه. هنا ها هي كنشدو بحال هكذا فاصمه، كنديروها على 4، كنتنيوها على 4، وكنديرو من حدو سخون كنديرو بحال هكا بحال هادي دابا كبيره، كنديروها كنعمروها بحال هكا ياك، وكنسدوها بحال هكا كيتسمى كميميسه بحال هكا، وكنشدوها كنسدوها بحال هكا، كتكون سخونه وكنشدوها بحال هكا شتيها بحال هكا ياك. بالنسبه وحده صغيره كنديرو غير معلقه بحال هكا ياك، كنديرو وحده صغيره بحال هكا، عي صغيورين بحال هكا، بحال هكا صغيوره، وحده صغيوره بحال هكا. نعاود ندير وحده اخرى، هكا بحال هكا، وهما تيكونوا سخانين.
هنا باش كنديرو هذه كنديروها جهه العنق ديالنا، وانما فاش كنديروها جهه العنق ديالنا كتكون سخونه، وفي نفس الوقت كنتنفسوا نجروا الهواء لداخل، ملي كنجروا الهواء لداخل هنا كيتجر لينا، هنا تنبقاو نخدموا بحال هكا نتوما كتشوفوا كيطيح شتيه هكا، كنديروا هكا كله هكا في العنق، تحت الودنين، تحت اللور الرقبه، هنا جيت الصدر، جيت كلشي هاد البلايص، كلشي هنايا كنديروها حتى كتبرد. هذه ملي كتبرد كنعاودو نسخنوها، نحلو عاوتاني هاد الرزيمه وكنسخنوها، كنبقاو هكا حتى راه سخونه ياك، وكنسخنو بحال هكا ياك. هنايا ملي كيبرد هذا تعاود تسخنيه وتعاود ديري، يمكن لك ديريه للدراري الصغار وليداتك الصغار، بالنسبه باش ما يعمروش كاع الناس، كاع العائله كامله تروح، كيتشوفي واحد مروح ديري ليه هذه. هنا كديري هذه، كديريها في واحد المنخر، وكتسدي بصبعك واحد المنخر ياك، وملي كتبغي تجري ما كتجريش بالجد، جري وعرفي راه هنايا كاينه واحد، ملي كتجري واحد الحروره كاينه هنايا، جري بشويه حتى تولفي داك الحروره اللي كاينه، ما تجريش عاد ديريها وتجري بالجهد، لا جريتي بالجهد راه كاين حار، عادي تحسي بحال باغا تعطسي. المهم جري بشويه هكا، تعاودي ديري المنخر هكا، وتعاود تبقاي تعاودي حتى تولي انت ملي عادي ديريها عاد تفهمي كيفاش الشكل. عي ملي كديريها كتولي تعاوديها صافي، ما كتولي تحسيش بديك الحروره. المره الاولى اللي كتحسي بواحد الحروره، المره الثانيه ما كتبقايش تحسي بديك الحروره. المهم تبارك الله عليكم، نتمنى تبارطاجي الفيديو مع احبابك وصحابك، وتابوناي معايا باش يوصلك كاع الجديد ديالنا. تبارك الله عليكم، مرحبا بكم.